السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. في حادثة مروعة هزت محافظة كركوك شمال العراق، تدخلت الأجهزة الأمنية لإنقاذ سيدة مسنة كانت قد تعرضت لتعذيب شديد على يد ابنها الذي احتجزها في المنزل لمدة 9 أيام متواصلة. وأوضحت الشرطة المحلية أن الجاني قام بحبس والدته داخل غرفة، حيث قيدها بالسلاسل ومنع عنها الطعام، مما أدى إلى تدهور حالتها الصحية بشكل كبير. وجاء تحرك الأجهزة الأمنية بعد تلقيها بلاغاً بوجود سيدة محتجزة تتعرض لسوء المعاملة في حي المصل، وعلى الفور اقتحمت قوة أمنية المكان لتجد السيدة في حالة حرجة، ليتم نقلها إلى المستشفى لتلقي الرعاية الطبية اللازمة، بينما تم اعتقال الابن المشتبه به. وأكدت السلطات الأمنية فتح تحقيق معمق في الواقعة للوقوف على أسباب هذا التصرف الوحشي، والاستماع لشهادات الشهود لتكوين ملف كامل قبل إحالة المتهم إلى العدالة.